اهلا وسهلا الغزالات ديالي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير وفي احسن الاحوال. رمضان مبارك كريم ان شاء الله، بالصحيحه والسلامة وطول العمر، ولا فاقد ولا مفقود ان شاء الله يا ربي. واللي ميت لي شي واحد الله يرحمه في هاد العواشر، كثروا معاهم الدعاء، راه كيتحسب لهم حسنات. واي واحد دعا مع شي واحد في هاد العواشر ولا ميت لي شي واحد ودعا معاه، راه يعني كيعرف الشخص بالضبط وكيفرح بالدعوة وكيفرح بالصداقه وكيفرح باي حاجة كتصيفطها ليه في هاد العواشر. المهم الغزالات، ما جيتكم فيديو جديد. بصراحة الغزالات، انا شحال مرة كنبغي ن partager معكم، ولكن بحكم انني خدامه وما كنجيش بكري يعني، وكنجي كنلقى ماما يعني اغلبية الشهوات وجدات ومسالات، وانا كنبغي ن partager معكم داكشي من الاول. alors شنو كندير؟ ما كنصور حتى شي حاجة حيت كنلقاها وجدات. انا فاش كنجي كنلقاها يلاه، المهم داكشي اللي كياخذ طياب الوقت بزاف هو اللي دارت، وانا كنكمل. مثلا نقدر نطحن العصير اولا تشهيت شي حاجة نجيبها معايا نصوبها خفيفة، او لا بزاف د الحوايج كنوجد الطابله وداكشي. ولكن بطبيعة الحال الحاجة اللي صعيبة وفيها الخدمة وفيها الوقت كتصايبها ماما، الله يخلي لها صحيحتها والله يخليها ليا والله يدوم الامهات كاملين تاج فوق راسنا، واللي ميتني الله يرحمهم ويوسع عليهم في هذا النهار وفي هاد العواشر الغزالات. المهم الغزالات، جيتكم فيديو جديد، ولكن قبل ما ندوز الفيديو ماشي شي حاجة بزاف. انا اليوم ما غنطيب حتى شي حاجة لانني معروضة للفطور. غادي ناخذ شي حاجة من على برا وغنديها معايا، ولكن بغيت نوريكم الطريقة ديالي كيفاش كندير باش نحتفظ بالطون. يعني بحكم انني اول مرة الغزالات كناخذ الطون بالحك الكبير، يعني اغلبية كناخذ دوك ايزابيل صغار، كناخذ quantité اللي تقدني رمضان كامل. ولكن هاد المرة جربت انا الطون الكبير اقتصادي وحفظته في واحد سميتو، انا غنوريها لكم. ولكن قبل ما ندوز غادي نجاوب على واحد ال commentaire البنات، واخا ما كنتش باغا نجاوب عليه، ولكن المهم انا ما عرفتش السيدة بالضبط اللي صيفطاتو، ولكن قالت لي فاش كنوري انايا ديك التقديه والخضره وداك الشيء راه ماشي عياقه، ولكن انا كن partager معكم les promotions اللي كيكونوا، هذاك الشيء اللي كندير انا في رمضان. وكل واحد الله يحسن العوان، وكل واحد مع هاد الغلا، راه حنا براسنا اللي حنا خدامين جوج الناس في الدار وتقهرنا، يعني الله يكون العون. اول تقول لي والطريقة باش توصلي المعلومة للناس ماشي هي ديك الطريقة باش تقولها. قالت لي انت لقيتي باش دوزي رمضان، اما حنا ما لقيناش فكنتقطعوا. شوفي اختي، انا لقيت باش كندوز رمضان. انا راه كنخرج مع داري من داري مع 7 الصباح، ما كنرجع حتى 6 ديال العشية. انا راه كنخدم 9 سوايع ديال النهار، كنجلس فيها نص ساعة كنتغدى فيها. يعني منين انا كنخلي ولادي نهار كامل ما كنشوفهمش، فاش كنرجع في العشية راه كنشوف ولادي ساعة ولا ساعتين ولا 3 سوايع ديال المكانة وكينعسوا. يعني نقدر ما كنجلسش معاهم بزاف، يعني اغلبية الوقت ديال اللي انت ممكن تكوني جالسة وكتوفريه لولادك، انا لا. انا عند واحد الانسانة اللي عندي النفس وما كنرضاش وبدراعي وما كنبغيش انني نتزير او انني تكون نفسي في شي حاجة وما ناخذهاش، او اني راجلي يكون مزير او نبقى غير نطلب منه او لا بزاف الحوايج. لا، انا واحد الانسانة من نهار اللي حليت عيني في الدنيا اعتمدت على راسي. انا في الوقيته ديال ماشي ال congé، الوقيته ديال يعني العطلة ديالي في المدرسة كنت كنخدم، ماشي خدمات انني باش ناكل ونشرب ولا باش نلبس ولا شي حاجة، ولكن انا من داك النوع اللي dynamique، يعني كيعجبني نخدم، كيعجبني الفلوس يكونوا في جيبي، كيعجبني نبغي شي حاجة ما نستناش شي واحد اخر يعطيها ليا. alors الا كنتي نتيا جالسة في الدار كتقولي كنتقطع، alors انت راه ماشي مرا وماشي عندك نفس ماشي بدراعك. انا اللي كنعرف بنادم اللي كيتقطع ولا ما كنرضاش باي حاجة. اول حاجة انا ما كنرضاش باي حاجة، اولا نقول انا نجلس مرة من الخدمة ونتقطع ونشيط من المصروف باش نلبس او باش نخرج. انا اهم حاجة عندي، او انا فلوسي كلهم كيمشيو على ماكلاتي وشرابي وولادي وخرجوا الحوايج والكسوة ونتمتع في الدنيا. الحمد لله ما عندناش وما خصناش. ماشي غنقول لك حنا واو او عايشين السعادة او واو عايشين لاباس علينا، ولكن الحمد لله. اول حاجة ما تمد يدك حتى شي واحد. ثاني حاجة الحمد لله انا وراجلي متكافلين ومتعاونين ومتفاهمين الحمد لله، الله يحفظنا. يعني ديالي ديالو ديالو ديالي، يعني ما كنتحاسبوش. هذه هي اللي نقول لك تقدري ديريها في الحياة باش تنفعك، ما تحاسبيش باش ربي كيسهل عليك. هادشي اللي بغيت نوصل لك ال message. alors الا كنتي جالسة وكتقولي لي هاد الكلمة راه سمحي لي بالزربه، راه ما غتحكميش عليا انا، اللي انا قلت لك انا راه كنخرج في 7 الصباح ما كنرجع حتى 6 ديال العشية، لانني انا ماما هي اللي مخليها في الدار كتقابل ليا ولادي وكتقابل ليا الدار، الله يحفظها والله يخليها ليا. انا بغيت غير هذه غير وجهه نظر غادي نفسرها، حيت باش راه تيقول لك كل ذو نعمه محسود، ولكن حنا راه ما عندناش شي نعمه اللي غنتحسدوا عليها الحمد لله. اهم حاجة اللي تكون عندك وتحمدي عليها الله هي الصحيحة. الصحيحة هي راس المال، لان اصعب خيانة واصعب غدر هي اللي غدرتك الصحة ديالك، اما اي حاجة اخرى كتعوض. والحمد لله على كل حال، ونطلبوا ربي يحفظنا في هذا رمضان وهاد العواشر. هذا ما غادي نقول لك. اسمحوا لي البنات، غندوز معكم دابا باش نوريكم الطريقة ديالي باش نخزن الطون. حاجة قبل ما نوريكم، غنعطي نزار باش يفطر حيت جد صايم معانا. هاك. يلا بالصحة. Normalement انا كنت باغا نديرو طاسه ديال الزاج، ولكن انا ما عنديش طاسه ديال الزاج، كنت باغا ناخذها ما خرجتش ما خديتهاش. درتو في هاد الطاسه هادي حتى هي البلاستيك مزيان ديال الاطلاس، وكتكون فيها دوك الجلدات في الجناب، يعني كتكون مزموته، ما كتسميتو ما كتدخلش. هذا ها انتم البنات، هذا مازال راه انا فرتتو شي شوية، كاينين فيه شي طريفات هكا. خويتو في هاد سميتو، درت عليه الزيت الرومية ديالنا عادية، ودرت عليه ورقات ديال سيدنا موسى. و à chaque fois كنهز منه كيبان لي الزيت نقص كنزيد، كتبقى ريحته مزيان. وعاد ديك ورقة سيدنا موسى كتعطي واحد التنسيمه خطيرة البنات، وكيعجبني بزاف. غير يكون مسدود البنات مزيان وما يدخلش ليه شي حاجة البنات، الا اللي عندها تشوبينه ديال الدجاج ديرها، واللي عندها تشوبينه ديال البلاستيك اللي مزيان، البلاستيك الغذائي ديرها. صافي الغزالات، هذه طريقتي انا باش زعما كنحتفظ بالطون. غزالات بحال ديما ماما ملي كتصبن شي حويجات كتخليهم لي انا. دابا انا هادو كل واحد من حويجاتهم بوحدي، ديال راجلي وديالي وديال الدراري. غنرد كل حاجة للماريو ديالها، غندوز تشطيبه خفيفة على الدار، ونغسل واحد الكيسان بقاو ليا واحد الزليفات ديال التحلية من البارح. صافي هذا ما كان باش نوجد راسي ان شاء الله باش نمشيو معروضين عند بنت خالتي اليوم للفطور، ومشيو هانتوما معايا الغزالات. بالنسبة لهذا المعطره البنات، انا ديما كنبدل، يعني كل مرة كنبدلو. كاين هاد Comfort زوين. نصيحة البنات، مين تبغيو تختاروا المعطر اختاروا les textures ديالو كتكون ثقيلة. هنايا المعطر كيدار، كندير انا التيد هنا، حيت هنايا ما كيهبط حتى للشيله الاخرى فاش كيبغيو يخليو الريحة زوينة. كاليون البنات هو زوين بزاف، كناخذو فن فيه des parfums مختلفين. كنت كناخذ الموف، ولكن الزرق اللي بالورد خطير واعر. صافي هذا خديته من هذا بالحق كنت خديته من مرجان. Comfort راه معروف غني عن التعريف. خديت هذا ديال الزرق زوينة البنات. شوفوا دابا ما ضربتش منه بزاف، ها نتوما الغلاقه ديالو كبيرة، ما كنديرش غلاقه، تقريبا كندير نص غلاقه، وكتنفعني وكتخلي ليا هادشي ما نعاود لكمش ريحه في الحوايج غزاله. ال programme اللي كندير انا ديما la machine ديالي كندير الساعة، وباش كتنفعني البنات هاد la machine عندي انا فيها هاد الباب، هاد الباب الا فتيتي نسيتي شي حاجة مثلا la machine كدور في ربع ساعة الاولى تقدري تلوحيها. وزوين، انا كندير lavage silencieux في ساعة و9 دقائق. واحد السيجار انا واعر، انا خديته دابا باش نديرو. اي دوزي انتيا. ما عندوش كنصور. يا انت كتصوري لي صحابي. قلت لها غندوزي. حيت كان ما صحابيش كتدوزي. نتوما كتخدموا دابا غديروا حداكم واحد الطاوة ولا بلاطو، غادي ديروا فيه ورق الزبدة باش ما تلصقوش ليكم، وغتبعدوه غير شي شوية مع ما تلصقوش مع بعضياتهم، وغتديروهم فوق جمعك كيجي عندك. الطريقة سهلة كتقربوا العجين. اللي بغى يشبه يجي. ما كاينش البراطه ديالتي كنت لك حليمة الفيلالي خطير. فلوس فلوس، نهار كامل ما فاقش بكري. يلا تبرع عليا مع راسك، او نهار الصيام صمنا عند خالتك امل. ما غاديش بقاش يجيك صعيب دابا. هادشي باقي اخيتي. اي بقى هذا مزيان. كنبداو بالحليب والتمر. انا كنبدا بالحليب والتمر تا انا ديما تا جاد راه ما عرفتش بحق جاد اول مرة حق غيصوم داكشي علاش. طاجين. طاوة الحوت. لا بلاتي. شناهي؟ شرموا هاد الحوت. دابا انت صايبتي الطاجين وهاد الحوته. وشلاضه. السيف ديالو. شلاضه، شنو درتي فيها شلاضه؟ ديالو خرج لا خليك سكينة صايبه الزيتون. كل ما سكينة كاع ما يدير تلقى باش طيب. هاد ما العشرة وصلنا. برافو عليك بعدا. لا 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 لا، إيه، غير كيلصق الطاجين ماشي مشكل. لا ربي. ايوا تعذبتوا، الله يخلف عليكم. الله يعطيكم الصحة والله الا. شوية وصل. عشان باش تشوفي. لا انا ما كنبغيش البرد. هذيك نسيناها. ماشي بالعكس، انا كنت خبر ما القضية مشي عندهم. لا عرفتي عليا كدار ديال الفران. قلتيها كتعترف لك غدا قدام الله في الحال. بحال هكا. قال لك في اين دين في اين مذهب. هادشي اللي قالوا. على غدا وين وين. والله يرحمها والله يرحمها كاع راه محروق، راه داكشي راه محروق. هادشي قال الناس الزمان. اشي تيقول الله اعلم. زيد فين هو الماء؟ زيد عندي. انت شوف. شنو ديال الصيام؟ صافي عطاتك وقول شكرا لخالتي وشكرا. هيدور علينا كاملين دابا. والله ما كيجمع شي حاجة، كندير صندوقه كنولي نلوح فيها انا. ودابا المشكلة كيجمع الصندوق. بسم الله. لا وكان هكاك. شادة ودير لها سكوتش كما قلتي شي درهم ولا 2 دراهم كيفاش ناخذ عليك؟ تقول لي في فلوسي عندي 50 جات. مسخوط. عطيني خويا امي الله يرحم والديك. الله جمعتي المحشي اليوم البارح ما شربتش. تا صوم تشرب واحد السكر. انا ما صحتش مسخون، حطيت الصحاب ديالي فوق الطبلة ومع مشيت غاسله من هنا، غسلت الدراري البارح مشيت غاسله، مشيت حتى لوحده حطيت الدراري لقيت الناس كيسيقوا عاونت. انا ما كنصحاش. وانا دخلت حطيت راسي ومشيت حطيت الصحاب فوق الطبلة. كنبقى بعد ما نفطرش الفطور ولا ناكل شي حاجة مع ديك 12 صافي. كاش نقول عيا. كنعس انا 12 ناكل. على المخدة صافي. صافي تا انا واش حتى كيخرج كيرجع كيبقى نعس صافي ما كنقدرش. مازال كنت عارفه راسي غنصبح نعسل في الصباح ماشي مشكل. لا هادي ماشي بالحوت. لا بالحوت. بالحوت. هذه la soupe chinoise ياك فيها الكالامار. هذا السيجار معمول. السيجار عمر وعرفتي كنت تاخذي بسطيله، خدي معك بسطيله بسطيله وبسطيله. هذا هو ال dessert ديالنا. سالينا الماكلة، هنشرنا الطابله. وهنا الغزالات كما كتشوفوا حنا راجعين. المهم جلسنا شوية، رحبوا بينا وكبروا بينا، الله يخلف عليهم. المرة الجاية ان شاء الله عندنا واكيد غنصور لكم شي فيديو. كيف ما شفتوا الغزالات راني ما درتش المونتاج، يعني هي شي حاجة خفيفة هكا درت لها المونتاج او مقاطع. كنتمنى ديما نكون عند حسن الظن ديالكم، تكون ضيفه خفيفة عليكم، وما تنساوش partage، ما تنساوش like، ما تنساوش ب les commentaires الزوينة ديالكم. وما عليكم، نشوفكم في شي فيديو ماجي ان شاء الله.